المحيط الأطلسي، الساعة 4 الفجر. فجأة موجة عملاقة بتضرب السفينة وبتقلبها في ثواني. هاريسون أوكيني طباخ السفينة لقى نفسه محبوس في غرفة صغيرة، المية بتزيد والأكسجين بيخلص. السفينة استقرت في القاع على عمق 30 متر، ظلام دامس، برد قاتل، وصوت مرعب، صوت القروش وهي بتأكل في باقي طاقم السفينة. يوم، يومين، 3، 60 ساعة وهو بياخد أنفاسه الأخيرة من فقاعة هوا صغيرة. كان بيصلي وهو عارف إن مفيش حد هيوصله، لكن فجأة لمح ضوء كشاف. غواص كان نازل يدور على الجثث، ما كانش يتوقع أبداً إنه هيلاقي إيد حية بتمسكه من وسط المية. الغواص اترعب، لكنها كانت المعجزة. هاريسون خرج للنور بعد 72 ساعة تحت المية، الناجي الوحيد من الكارثة. القصة دي بتثبت لك المعجزات لسه بتحصل للي ما بيفقدش الأمل، حتى لو كنت في قاع المحيط.